مرحبا يا شباب، رجعنا لكم اليوم فيديو جديد عن لعبة GTA 5. اليوم راح نكفي المهمات اللي وقفنا عندهم هداك الفيديو الماضي، ف خلونا نبلش حاليا بالمهمة لأنه ختمناها عند مايكل. فخلونا نبلش يا شباب، مشاهدة ممتعة. اليوم شيء أسطوري راح يصير، ها؟ أسطوري المهمات اليوم، أسطوري. مين هاي عم تحكي؟ الله الله يا مدير، الله. وقفت الأغاني يا حبيبي، وقف. أوه عاشق السيارة، والله إنه شيء. والله خيو، هاي سيارتي ولا هاي سيارتي؟ أي سيارتي؟ أوه هاي الستة من هذيك المرة. هلا هلا بالجار حبيبي. شو السيارة البيض؟ والله إنه سيارة بيض. تعال نسرقها. لا حد يقول لي أنا بدي أسرقها خيو، أنا بدي أسرقها، يعني في أحلى من السيارة، يعني بركب سيارتي بركب هاي يا زلمة. طلع واحدة. قول لي. Hello. Oh thanks. Nice car بتقلي. يلا تعي تعي تفضل. شكرا. حاليا ماني عارف وين بدنا نروح، طالع لي إشارة استفهام، فبنروح نستكشف، بنروح نستكشفها سوا ونشوف شو هي. Okay يا شباب، حاليا وصلنا على الموقع المحدد. Hello boy، قول لي. Let old Tanya treat you real nice. I ain't got no diseases. I ain't got nothing wrong with me. Clean and serene, baby. Okay okay تفضل يا. طب كيف بدي اجيبها هاي؟ كيف بدي اخليها؟ لازم، لا اله الا الله، لازم اجيب شخصية مايكل. هلا فيني، هلا بقدر اروح. خلاص سكر وجهه، سكر وجهه اذا. Okay شباب، وصلنا هالمرة على المضبوط، على المكان المحدد. Hi hey girl، how are you? خلاص ما فاضي، هلا عندي شغل. Hey السلام عليكم. Hey, look, let's make this quick. I got shit to do. Nigga, you need to slow it down. Tanisha was right. وهل تقبل الإهانة يا فرانكلين؟ All right, shit, where we going? قل لي شو Trucks at the Davis Sheriff impound. Oh man, how did I get dragged into this? We both know you always been sweet on me. Shit, Franklin Clinton. Okay وصلنا. قل لي بدنا ناخذ هاي. JB's truck. Let's go bring the cha-ching, homie. Hey, wait. صف لي السيارة يا حبيبي. ايوه يلا تفضل يا عيني، تفضل تفضل. شو عندي شغل هلا يعني؟ يا اخي يا اخي بتضل تشغل لي اغاني. يلا يا حبيبي يلا يلا، عليك بهم سننقذك. قل لي وصلنا، بدنا نسرق هاي السيارة. ترى انت اذا بدك تضلي تحكي هيك هلا بنزلك هون وبنزل السيارة وبرجع لمحل ما انا، ها؟ Are you kidding me? Okay شباب وصلنا. قل لي ما دخلني انا، هاي شو؟ افتح يا حبيبي، افتح افتح، معك جاد، افتح. ايوه. All right, sugar, you can unhook it now. I'll see you on the block. Anything you need. خلص خلص You holler at me. ترى لا تسرعيني، انزلي. Now. Okay. Where is that fool? لكن يا حبيبي لكن قول لي اعطوني مش عارف. مي ار ار. اخ اخذنا رقمها لهاي. خرب بيتك يا زاحف لك. okay خلينا نشوف هلاني. هاي والله هاي باينتها شيء اسطورة على العالم، هاي هاي على العالم. رح يقول لي هاي جاي. okay وصلنا، بلا حكي بزيد. يلا يا حبيبي يلا يلا مهمات. فوت خذ لي هاي المهمة. هذا البيت السماء، بدنا لحتى نشتري البيت الفيلا. الله يا سلام يا سلام على الجو الفخم. Come on, homie, we ain't got all day. Let's go. For sure, but what you got up? Kidnapping, fool. That clown D, that OG fool from Ballers. Dog, شو هذا I كلبة؟ told you, no more gang banging retro vengeance bullshit. I'm trying to make some fucking paper. خي وين ذنب هذا الكلب محطوش؟ And ain't nobody out here gang banging. It just look like that. You gotta know the difference, man. خيو ما انت ما تحكي الهم ها؟ My aunt will be very happy, homie. She wants me dead anyway so she can get the fucking house. I told you to quit talking shit about your auntie Loco. That's my bitch. I'm just fucking with you. I'm just fucking. قول لي شو نطلع بهذا الفان ناخذ الكلب معنا يعني؟ وين الكلب؟ Hey boy. Hey dog. Hey, let's meet up next week. يلا طلع طلع يا حبيبي، طلع الكلب. افتح له Get in the الباب. van, Chop. Get in the van. Good dog. رح رح شو بدنا نعمل بالكلب هلا؟ ليش اخذ الكلب يعني؟ شو نعطيه ابري يعني؟ يلا يا حبيبي اطلع، لا تزمر. Hey, I like your dog. okay وصلنا يا شباب Told he up in the alley. على المقر المطلوب. Hey, what's up, boo? قول لي بدي يهرب. Aida's cousin? Yeah. قول لي شو عم تعمل ها؟ شو عم I was just saying I was trying to holler And at you you. ain't hollering at nothing over Oi. here. Why has it gotta be like that? اربط اربط يا OG. حبيبي. And OG, so what? So the fuck what, nigga? It's a million OGs Well, over shit, here. how about I put one of these little X pills up your هلا بيطفر. Go, go, get in the van. يلا يلا يا حبيبي يلا. لازم نتعقبه، لازم Man, نتعقبه. we ain't gonna catch it. Just drive, fool. ايوه ايوه يا حبيبي ايوه، طول بالك جاي. You seen that bitch back there? See her. وصلنا وصلنا. كانه ضرب ضربه. Damn. He got ضربه fucked ضربه. up. Man, take Chop. Go get that fool. Nigga, you انزل Your انزل. ass through with your feet kicked up. يلا يلا طلع طلع الكلب، طلع الكلب يا حبيبي، طلع. Go back. ايوه كمان باي. ايوه Get him. يلا اركض اركض اطفر. شو هذا تجمع باصات هون يعني؟ Jesus. يلا يا We just حبيبي want to get paid, man. Give it up. الحقوا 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 الحقوا. اللي والله مهم يا حماس يا شباب، هاي انا متحمس مرة يعني، انا متحمس ها. I fucked it up. لا حد يقول لي مو متحمس. بمزح. سعد دينكم. السلام خيو. We coming for you. اطلع اطلع اطلع. قعاش قعاش. الحقوا الحقوا، وين راح؟ Just like sprint training. شوفوا الكلب بيلحقوه مشان ما ضيعه. Bite it. خيو بس كلمتين، وقف لهلا. والله ما راح اقتلك، بس وقف. اح اح اح. Fuck. Come on, boy. Find that fool. اوف لازم صير كلب. Sniff him out, Chop Chop. Lead me to him. He hiding in that train, boy. افتح يا حبيبي افتح، جاري البحث عن مدري مين. I got your ass. شمشم شمشم. Come on. Where you at? Come on, Chop. Come on, boy. هو متخبي هون، عم بيقول لي الكلب انه متخبي هون. يعني بهدول الاماكن، يا هون يا بهديك Man, fuck. Where you at, Chop? Where you at? نعم كيف تخبى هون بهالسرعة وسكر على حاله؟ You smell that motherfucker, boy? هون بده يكون. تعال لازم الكلب يجي يشم ابد. يلا تعال يا حبيبي تعال شم. Boy. Come on. Where is he? Where is it? شمو شمو. Hey, Chop, what you smell? Down, boy. That don't look like no Ballas OG to me. قول لي شاف كلب تاني. أح خرب لك عيب، لك عيب يا لك قوم يخرب بيتك، يخرب بيتك كرزك. يلا يا زلمة روح يا زلمة، عندنا مهمة. يلا انت شو جابتك؟ روح لك. الله لا يوفقك على الكلب. اوه الحق الحق. استنى يا رجل استنى. اقفلك. What the fuck, man? I ain't got no beef with the CGF. Cause maybe we doing our own thing. What the fuck, man? Shit. Hey, Lamar Davis, is that you, nigga? Nigga, shut the fuck up. Just get in. Yeah, that's you, nigga. Fucking idiot. Shit. I said I had no beef, man. Shut Hey, man, what the fuck? Get this fuck away from me. Come on. ايوه يا حبيبي، ايوه ايه تبلع. يلا. Hey, if you don't train, nah, he gonna be a lost cause like you, dog. Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn okay وصلنا حاليا. Oh, you owe me a bike too, you motherfuckers. This some bullshit. Triangulate that. It's too late. Shit's done. At least I saved you the indignity of pulling apart your shit. All right, motherfucker. You the motherfucker. okay okay. طب ليه عم بتسبوا لبعض يعني؟ انا ما كم مرة قلت لك يا فرانكلين لا تسب للعالم. You know how I do. I can take care of my sizzle. No, the fuck you kids. بس ولك mission بسيط. okay يا حبيبي، المهمة التالية جاد للمهمات الصعبة. لا تتصل بالعالم، تروح العالم بهم عنا. عندك مهمة. او اماندا، اماندا ضلي لحقتيني، ايه ضلي لحقتيني واعملي لي مشاكل، وبيجوا لعندي بيقولوا لي انه انا اللي حق علي. okay وصلنا على البيت، وصلنا على البيت يا مدير. بدنا نروح ونرد عليهم لهدول. انزل يا حبيبي انزل. ايه يا مدير، ايه يا حبيبي هيك. اوف اوف اوف. ومرت الايام وليالي ومايكل جالس. الله ريته صحة، الله ريته صحة يا حبيبي. Tricks up our sleeves, huh? Same. I'm just a nightclub singer with a broken heart. I still شو متأثر انت؟ شو عم تحضر؟ طفي التلفزيون لقلك، طفي وقوم اطلع من هون. قوم. اطلع. بهدله. شو عم تعمل؟ ولا شيء. Go away. What? You know, go watch your linear entertainment. Go watch porn. لك هذا ابوك يا حبيبي. ايوه ايوه. Disrespectful little asshole. ايوه يا حبيبي. You did that. That's my TV. You don't talk to me like that. I can't believe you. Mom was بيقول له قوم من طريقي. هلا ابوه بيقول له عم يحكي معه، بيقول له قوم من طريقي. Yeah, well, why don't you do something then? Besides just stand there. Why don't you hit me? Is that what you want, to be hit by your son? Yeah. No. I just want you to do something. Besides sit there eating. Yeah, great. Thanks for the fucking guidance, Dad. It means a lot. والله انه قصة. Wait. So well until you showed up. You know that? عم يهمل عائلته كثير مايكل، ما عم يعجبني. اطلع يا حبيبي اطلع. Yeah, well, you're lucky to even be allowed out of the house. اطلع. After that boat stunt. انت مسبب لي وجع راس. ترى انت مسبب لي وجع راس، يعني هذيك المرة سرقوا لك ال boat اليخت، وهاي المرة الله يجيرنا. Really? Really? And mowing someone down in the street? وصلنا حاليا. بدنا بسكليت حبيبي. لا هاي ما منيحة، ولا هاي منيحة، ولا هاي منيحة. أنا بدي هاي، بدي هاي. If I make it to the end of the pier first, you're gonna buy me a big ass new flat screen. Into the pier? All right. على انه خليه يسبقني، خيو خليه يسبقني عادي يعني، اصلا ابني يعني. Oh, you been in the ocean? Or you just dripping sweat? Looks like قول لي، someone's فات gonna بالحيط. have to get a job. روح يا حبيبي، انت مصدق؟ وإذا ابني حبيبي، وإذا غير اسبقك بعد هيك بقى. يلا يا حبيبي وقف. Looks like you're لك buying your own عاش، لك tea. عاش، لك عاش، لك عاش. You know, this is real nice, Dad. Bonding, good times. Yeah, I'm giving it my best shot. Yes boy. ابلع ابلع يا حبيبي ابلع. قول لي قول لي محلاه. بنته بالقارب، باليخت، باليخت اللي قدامي عاملة حفلة مع رفقاتها وهيك، فبدنا نروح نشوف شو عم تعمل. مو بده يدير باله على عائلته وهيك مشان مرته انه عم بتخونه وهيك، فبده يدير باله على عائلته مشان مرته ما تخونه. فهمتوا؟ يعني تكتيك. فهيك هيك صارت القصة. فرايح هلا يشوف بنته شو عم تعمل. خلونا نشوف سوا. حلو حلو، عم ترقص على الطاولة. حلو. شيء انه عائلة. Hey, man, whoa, whoa, whoa. Come on, sweetheart. I'm taking you out of here. Dad, you're embarrassing me. These are my friends. Yeah, you're embarrassing her, dude. They're shooting porno here. They shoot porno all over town. Mom rented our house to them last summer. That was What? your house? Yeah. You got a killer pad, Mr. Diaz. Isn't it awesome? Let's go. Those walls can talk. You think I do it? Hey! No! Hey! Ain't cool, man. What are you doing? Hey! Man! I like him! يلا يلا. You're such a jerk! Come on! Daddy, you just killed him! بدي اقتلهم، شو بدي اعمل لهم لغا؟ Oh, good. That smart boy stopped following the psycho killer. ابلع يا حبيبي ابلع. Just calm down. I did what I had to do. I did some blow, and that might like make my testimony inadmissible. You! You fucking asshole! اه Fucking asshole, okay? Smash my TV. هو اشتكى علي لابوها. The beach with my skin. So what, you send him out to spoil my day? هو اشتكى علي لابوها، فرحنا رحنا نشوفها، راح هو يفرجيني وين هي. Crazy. Okay okay يا حبيبي، okay okay، I understand. الله الله على الوقفة الأسطورية. الله سعد دينك. شو ها؟ شو ها؟ Okay شباب، حاليا بما انه نحن على البحر خلونا ننهي المقطع هون على المنظر الخلاب هذا. فشكرا على حسن المتابعة. اذا عجبك المقطع لا تنسى تحط لنا like وتشترك بالقناة وتفعل زر الجرس ليوصلك كل جديد. وان شاء الله بنرجع لكم بمقطع جديد كمان، بنكفي المهمات من هون وهيك. الى اللقاء.